من الاس جي. جاي اليوم بدي احكيكم عن شيء انا كثير بحبه، ومش هيك جاي اخبركم فيه لحتى كلكم تصيروا تشوفوا وتهتموا فيه، يلي هو بسموه ماشين ليرنينج. ماشين ليرنينج يعني المكنه بتتعلم لحالها. ولازم ملاحظين انا حاطط the brain as the master processor. ليش؟ لانه نحن بنعتمد على دماغ الانسان كرمال هالشيء. هلا تقولوا لي يمكن انه اوكي مكنه بتتعلم لحالها، شو عم تحكينا؟ شو عم ترشي؟ المكنه بتتعلم لحالها معناتها انه اذا نحن ما بنعرف ندمج، اوقات في اشياء كثير صعبه، مثلا اذا بدنا نتعرف على الوجوه كثير صعب نعرف شو هي خصائص الوجه. مظبوط؟ فينا نقول الوجه مدور، فيه عيون، فيه منخار كذا، بس كثير صعب نحددها بشكل انه الكمبيوتر يفهمها. فنحن شو بنعمل؟ خلي الكمبيوتر هو لحاله يعرف شو يعني وجه، بانه نفرجيه كثير صور وجه ونقول لهم هيدول فيهم وجوه. اوكي هلا لما نحكي انا بهالموضوع كثير عالم بيقولوا لي انه شو عم تحكينا مثل هدول الافلام الساي فاي، انه هلا بدهم يجوا المكانات ويحتلوا الكره الارضيه ويقتلوا البشريه وهذا. انا بقول لكم انه تشيل يعني عن جد لما بدها هالقد انه في كثير اختراعات غير، انه اوكي المكانات اذكياء رح يصيروا، بس مش يعني رح نموت كلنا وما بعرف شو هذا، كثير عادي يعني. اوكي هلا رح فرجيكم انا كذا اكزامبل فيهم المكنه بتتعلم لحالها لحتى تشوفوا انه مضبوط تتعلم لحالها. تتعلم لحالها يعني نحن ما بنقول لها شيء. اولا لما تفوتوا انتوا على الفيس وتحطوا صوره شو بتلاقوا؟ بتلاقوا بحطوا لكم كاريه على وجهه للشخص بيقول لكم انه ليكوا هذا فلان، عملوا له تاج. شو عرفوا؟ ولا مره المبرمجين بالفيسبوك قالوا له انه اكس ايجراج وجهه هيك وعيونه هيك وكذا، وهن اصلا ما بيعرفوكم. هو لحاله تعلم شو هو وجهه. كمان بالكاميرا لما نضحك هو كمان تعلم الضحكه كيف هي لحاله الكمبيوتر. حتى بالسبيتش ريكوجنيشن يعني ابل سيري جوجل ناو هاو بيفهموا نحن شو عم نحكي. كمان يعني ما تنسوا انه الصوت هو بالنهايه اون كثير معقده. شو بعرفنا شو هالكلمات اللي فيها؟ شغله كثير صعبه. عشان هيك الكمبيوتر هون بيتعلمها لحاله. لما نعمل سكان لتكست نجي نعمل سيلكت من محي وكذا، ما هو الكمبيوتر عم بيشوف الورقه صوره. شو عرفوا انه هذا التكست اللي فيها؟ لانه بيفهم يقرا، بيعرف يقرا الكلمات الاحرف. لما مثلا اوقات تشوف بالطقس بنلاقي انه بيقولوا لنا بعد بكره كذا، بعد شهر كذا. هون شو بيستعملوا الماشين ليرنينج، لانه الكمبيوتر بيفهم الطقس كيف لازم يكون وكيف يتغير. بيصير يقول لنا بعد كذا يوم كيف رح يصير الطقس. هلا باشياء مهمه اكثر مثل الطب وهيك بنلاحظ انه نستعمل الماشين ليرنينج لحتى الكمبيوتر لحاله يتعرف على اشياء مثل انواع السرطان، انواع المشاكل عند الانسان، لانه اوقات الحكيم ما بيعرف يعملها، ما بيعرف هو يستنتج لحاله. فالكمبيوتر هون بيستنتج. حتى السيلف درايفنج كارز تبع جوجل اللي عم يعملون هلا سيارات بتسوق لحالها. تخيلوا انتم هلا عم تتعلموا سواقه، قديش صعب تسوقوا. رجال شغله كثير صعبه انه تشوفوا كل العالم رايحين جايين، حتراقبوا كل السيارات، تراقبوا كل شيء، اشارات كل شيء. فهون كيف بده يعمل؟ كيف تعرف الكمبيوتر يسوق لحاله؟ هو بيتعلم سواقه بالماشين ليرنينج. اوكي هلا كمان كثير عالم بيقولوا لي انه اوكي بس كيف هو الكمبيوتر بده يعمل شيء احسن منا؟ معقول انه ما نحن عم نبرمجه كيف بده يعمل شيء احسن منا؟ كمان رح فرجيكم اكزامبلات الكمبيوتر عم يعمل اشياء احسن منه. بص اول شيء بكل بساطه لكم كالكولاتريس بتحل احسن منه بكثير. معقول حدا بيقدر يحسب مثل كالكولاتريس؟ ما في حدا بيحسب مثل كالكولاتريس. بعدين اذا انا بدي انقل كتاب معقول بدي احفظه كلمه كلمه واحكي لكم اياه؟ اكيد لا.
بس بالكمبيوتر بكم ثانية ببعته بالإنترنت لملايين الأشخاص. هالقد أحسن منا الكمبيوتر حتى بالتفكير المنطقي بالمنطق. أوقات كتير بحل الكالكولاتريس بتحل إيكواسيون ما بنعرف نحلها. تعرف هي لحالها بتحلها. وهلا بالنسبة للماشين ليرنينج بالذات أنا بقول لكم إنه الكمبيوتر بيعرف يقرأ الأرقام أكثر ما نحن بنعرف. يعني عاملين اكسبيرينس وشايفين إنه الكمبيوتر بيعرف أكثر منا. تخيلوا يعني أي درجة. حتى بالشطرنج ربح الكمبيوتر ربح من قدام الورلد شامبيون بالشطرنج. طبعا تقول أقوى واحد بالشطرنج طلع الكمبيوتر أقوى منه. ويلي برمجوا الكمبيوتر ما بيعرف يلعب شطرنج منيح. عم تستوعبوا الفكرة كيف؟ إن الكمبيوتر لحاله عارف يلعب شطرنج أكثر من العالم. هون بقول لكم أنا باخذ كوت من شيرلوك هولمز بيقول فيها إنه it's a capital mistake to theorize before one has data. Insensibly one begins to twist the facts to suit theories instead of theories to suit the facts. يعني نحن ما لازم نقول إنه نحن أحسن من الكمبيوتر نقطة. وكل الأشياء الواقعية اللي بنشوفهم نصيرنا نتعوجهم ونخربط فيهم كرمال نقول إنه نحن أحسن من الكمبيوتر. لا، نطلع بالحقيقة بعدين نعمل نحن النظريات. طبعا نطلع إنه إيه الكمبيوتر أوقات أحسن منا. بعدين نحن نحكي ونصير نتفلسف على بعض. هلا السؤال كيف؟ هلا فهمنا أوكي خلاص الكمبيوتر أشطر. كيف؟ نحن نستعمل دماغ الإنسان كمثل لحتى نقدر نشغل الكمبيوتر يتعلم لحاله. لأنه بالحقيقة أوقات كتير واحد بده يعمل شغله يضل يجرب كتير طرق. وإذا عم نحكي على أشياء كتير كبيرة يعني بتاخد آلاف السنين على البشرية. بس بيطلع بالآخر بلاقي الطبيعة عملتها لحالها. مظبوط ولا لا؟ يعني هلا نحن عم نجرب نعمل طاقة شمسية ما بعرف شو يا لطيف. نباتات عادي طاقة شمسية هي. وأكثر من طاقة شمسية بتعملنا أكل مش كهرباء. اللي هو شيء كتير معقد وصعب. هون نستعمل دماغ الإنسان اللي هو هالقد حلو هالقد قوي حتى نفس هالشيء. ليش شايفينه قدامكم؟ هو نيرون خلية دماغ حقيقية صورة حقيقية من الميكروسكوب. ليكوا هو مشربك بكل شيء. ليكوا عن جد طلع شوي هيك قديش حلو هالشيء. وهلا بتشوفوا قديش أحلى لما تشوفوا كيف يتعلم لحاله. هذا الشيء اللي احنا بنعمله شايفينه قدامكم هو artificial neural network. يعني نحن بنخترع دماغ عمليا. بس هالدماغ كله virtual بالبرنامج. يعني ما بنجيب نحن خلايا ونحطهم مع بعض. نحن بنكتب برنامج لحتى يقلد الدماغ. هلا يمكن انه اوكي مثل الدماغ بس شو خص هذه بهاي؟ اللي خصه هو هالشيء رح اشرح لكم اياه هلا. هذا رسمه لنيرون حقيقي الا ما تكونوا شايفينها بالبيوشي مطرح يعني. هذا طلعوا بياخذ عنده دندريت. هذا الدندريت هن انبوتس عليه يعني كل المعلومات بتفوت عليه. بيطلع منه اوتبوت واحد بالاكسون وبيروح على غير نيرونات. بس لاحظوا قديش كتار الانبوتس وقديش النيرونات يلي عم يتلقوا الاوتبوت قليل. ليش؟ لانه عم يتعلم من كل نيرون عم يجمع المعلومات كرمال يستخرج منه شيء فايده اكبر. يعني مثلا الصور مثل ما كنت عم بقول صور الوجه بالنسبه للكمبيوتر الصور هن مجموعه بيكسلز يعني ارقام. فتخيلوا مثلا صوره 20 ميجا بيكسلز يعني 20 مليون بيكسل كلهم هاو انبوتس لحتى بالاخر يقلنا انه بالصوره في وجه او ما في وجه يعني معلومه واحده بالاخر اوتبوت واحد. كل هذا لحتى يتعلم اول شيء انه في عيون، يتعلم انه في منخار، بعدين بصير يتعلم اشياء اهم واعمق. هون بنشوف دور السينابس. السينابس هي الوصله بين النيرون. كل نيرون موصول بسينابس مع نيرون ثاني. وهون حسب لو بص بعض. اوكي. هون حسب مثلا الوصله بين نيرون والثاني اسمه سينابس في عندها قوه معينه. يعني اوقات بتبقى نيرون او سينابس قويه بتمرق المعلومه مثل ما هي ما بتغير فيها شيء. بس اذا سينابس ضعيفه بتمرق المعلومه بس اخف. يعني اذا في عندنا رقم مارق
بيمرق رقم اصغر، ما بيمرق هو ذاته. نستعمل نحن هذه الاستراتيجي هي ذاتها بالكمبيوتر لحتى نقدر نخلي هو يتعلم لحاله بانه يعدل هالقوه كل سينابس. انا ما رح فوت كثير بالديتاي لانه اذا بدي فوت بهالشيء بدها تاخذ معنا كثير وقت، مستحيل بساعه بساعتين مستحيل اشرحهم. فيهم اشياء يعني الماد ديريفي وكذا وهيك، يعني شغله معقده ما رح فوت فيها هلا. اوكي، اللي بنعمله نحن هو انه بنبلش نخلق هذا الدماغ artificial neural network بشكل عشوائي راندوم. يعني بنبلش سينابس كل وحده شكل حيلا ارقام حيلا ما بنعرف شيء لانه كيف. بعدين بنصير نمرق ونشوف كيف لازم يكون، نحسن شوي بالاخر بيصير انه منيح كفايه خلص، انه اتس جود انف خلص بزياده هالقد. هذه الفكره سموها هيورستيك ثينكينج، يعني بنقرب على الشيء اللي بدنا نوصل له بس ما بنوصل 100% للي بدنا اياه. وهذا هو بيساعدنا بالاشياء هالقد صعبه اللي ما كنت عم بقول لكم، لانه ما بنعرف كيف مضبوط. هلا راح اعمل لكم هيك، بعرف انه يمكن ما كثير حكيت وقت بس انا عم بتصل، فهلا في بريك صغير في عصير وهيك شربوا شوي. اوكي بدي انطشكم عن العصير، سوري منكم، بس انا بدي كمل احكي بس الوقت. هلا انا رح اشرح لكم ليش احكيكم بهالموضوع، ليش بده يعنيكم هالموضوع. انا عندي فلسفه بالنسبه للماشين ليرنينج يلي هي تطبق على كل العلم، كل التكنولوجيا اصلا هون جنرال. فلسفتي انا هون هي انه الانسان بيعمل اشياء اوقات كثير بايخه ما لها عايز، بعدين بيصير يعمل اشياء اهم واهم. من زمان مثلا كانوا يجيبوا العبيد يشغلوهم بالاشياء البسيطه، يشغلوهم بالزراعه، يشغلوهم بالاهتمام بالبيت، تنظيف كذا هيك، وهن حتى يشتغلوا اشياء اهم، يمكن يشتغلوا اشياء بالسياسه كذا هيك. يعني اذا واحد سياسي مش فاضي يزرع، مظبوط ولا لا؟ هلا نحن اليوم بالماشين ليرنينج فينا نخلق مثل مكانات بديل للعبيد. هول المكانات هن لحالهم بصيروا يزرعوا، هن لحالهم بصيروا يهتموا بالبيت، هن لحالهم بصيروا يشتغلوا الاشياء البيت، هن لحالهم بصيروا يسوقوا. هول الاشياء عم نشوفها بالحياه هلا اليوم. سيلف درايفنج كارز هن كرمال يسهلوا عنا السواقه، كرمال نحن نفضل نعمل شيء ثاني اهم، يبطل في حوادث كثير. مظبوط، كمان بخفف الحوادث. ونحن اذا وصلنا لهالمرحله يعني نحن عن جد تطورنا كبشريه، نحن بصير فينا ناكل ونشرب كلنا من دون ما نشتغل، بصير فينا نعيش حياه هديه حلوه لائقه من دون ما نشتغل، من دون ما نتعذب. تخيلوا بالمستقبل انتوا فيكم ما بدكم تشتغلوا بس كله موجود قدام، تخيلوا شو حلو. وهذا بيوصل بس مش هلا بيوصل. هلا بعد بكير لحتى نروح الشغل ولحتى نعيش هالحياه الحلوه. مش هيك نحن لازم كلنا ننضم بهالموفمنت اللي هو الشغل على انه حياه الانسان تكون لحتى نوصل لهالمرحله اسرع شيء ممكن. ما حدا بحب يشتغل منه، ما حدا بحب يشتغل. هلا في شغله كمان بحكي لكم عنها يمكن الاساتذه بيهمهم اكثر من انتم التلاميذ، يلي هي الاديوكيشن، التعليم. لما نطلع نلاقي كمبيوتر بيتعلم لحاله بنصير نفكر شوي انه نحن كيف نتعلم نحن كبشر وكيف نحن بنعلم. مشان هيك انا بقول لكم شغله، الطريقه الانسانيه، الطريقه الطبيعيه اللي بيتعلم فيها الانسان هي انه يشوف الاشياء مثل ما هي. يعني انا اذا بدي اتعلم احكي قدام عالم مثل ما هلا عم بعمل، يعني لازم اعمل هو انه احكي قدام عالم بكل بساطه من دون ما اقرا نظريات انه لازم تطلع ولازم ما بعرف شو هذا. هم فلسفات انا ما بقدر اتعلم منهم.
انا دماغي بيمشي بهالطريقه. كل الادمغه البشريه بتمشي انه تتعلم من الشغله ديريكت. بس نحن هلا الطريقه اللي عم نعلم فيها يعني الطريقه المودرن عم نتعلم فيها بليز. هيك الطريقه لا الطريقه اللي عم نعلم فيها هلا هي انه نحكي النظريات قبل ما نفرجي الحقيقه مثل ما هي. يعني بنعلم مثلا بالفيزيك نتعلم الفورمول قبل ما نشوف عن الحقيقه شو بيصير. بالبيو نتعلم السلولات ونتعلم المواد والاشياء قبل ما نعرف جسمنا كيف هو شو مكون. قبل ما نشوف نحن بالحياه الحقيقيه نحن كيف هالتاثير على الحياه الحقيقيه لتكوين جسمنا. هو المواد اللي بنتعلمها بالمدرسه منا مواد بشعه. هي مواد كثير حلوه يعني المات والفيزيك والشيمياء اشياء كثير رائعه. بيكتب شعر هذا لانه مهووس، يعني مثل واحد اخذ المخدرات هالقد مبسوط بالشعر. يعني بيرسم يعني بيشتغل بالمات هالقد مبسوطين. بس ليش نحن ما بننبسط؟ لانه ما بنتعلموا بنفس الطريقه، ما بيوصلوا لنا بنفس الطريقه. شايفين؟ هون انا بقول لكم هذه كوت انا بقول لكم هون انه الحياه هي لنستكشفها، مش لحتى واحد يجي يخبرنا شو هي. شو الفايده منها اذا واحد خبرنا شو الحياه؟ نحن لازم نستكشف، نحن لازم نعيش الحياه تبعنا مثل ما بنخلي الكمبيوتر هو يعيش حياته وزبطته انه يتعلم لحاله. أخبركم كمان عن كتاب صغير بحبه أنا اسمه The Teenage Liberation Handbook. هذا الكتاب أنا أكيد أنا ما بدكم تعملوا مثله، يعني لأنه هذا الكتاب بيقول إنه اتركوا المدرسة وعيشوا حياتكم. مش رح أقول اتركوا المدرسة بس رح أقول شغلة إنه أول ما بلش الكتاب بيحكي عن قصة بنت صغيرة كانت دايما تمشى بالجنينة وبدها تجرب تقطف فواكه من الشجرة. دايما تجرب تطور حالها وكذا كرمال طالع وما بتقدر تطالع ومحمسة بدها تقطفها وبدها تاكل فواكه. بعدين بهالوقت بيكونوا أهلها هن عم يقطفوا لها إياها ويطعموها إياها. بعدين أهلها بياخدوها على كافيتيريا اللي هي مثلا عن المدرسة. فبهالكافيتيريا بصير يوصلها الأكل، يوصلها دغري الأكل. هي ما بتتعذب تقطفه بس بيوصلها الأكل مش فواكه طازة، ما بيوصلها الأكل جاهزة ومطبوخة. فهي ما بقى تحب الأكل، ما بقى تحب الفواكه، ما بقى بدها تقطف الفواكه. نحن نفس الشيء بالعلم بالمدرسة، نحن لحالنا بننبش على الاشياء بس لما بتوصلنا الشغله هيك ديريكت مثل ما هي نحن ما بننبسط فيها بقى. انتوا يعني قد ايه منكم ما بيحب الماء؟ ارفعوا ايديكم. قد ايه منكم ما بيحبوا الفيزيك؟ اوكي ليش؟ انا بحبه كثير، انا غرامي الماء والفيزيك. ليش بحبهم؟ لانه وصلتكم بالاخر فورمول، وصلتكم بالاخر الجواب مثل ما هو. انتوا ما قدرتوا تتخيلوا بالطبيعه كيف هي. يعني انتوا ما قدرتوا تتخيلوا مثلا الاكسلراسيون شو هي، يعني لما نكتب شيء ما قدرتوا تتخيلوها لانه فورمول، ما حدا بيقدر يتخيل فورمول بس نقدر نتخيل الحقيقه اللي بنعيشها. هيدي انا كمان حبيت اوصلها اساسيه بس ما تفرقوا المدرسه. فيكم بعد بسرعه رح نخلص عن مخاطر هيدي التقنيه. مضبوط انه هي ما رح تاكل العالم بس كمان هيدي مثلا هلا الامريكان ضربه استعملوا درونز طيارات بتروح لحالها بتقصف من دون ما حدا يقول لها شو تعمل. هي بتروح بتعرف تقصف لحالها لانه بتتعلم لحالها. عشان هيدي قد ايه ممكن تقتل العالم. فيسبوك وجوجل هلا بيتجسسوا عليكم وبيعرفوا بيفهموا انتم شو قصدكم من دون ما يكون في عالم عم يقروا شو كتبتوا. هو البرنامج تبع فيسبوك بيقرا لحاله وبيفهم اذا انتم مثلا ضد فيسبوك ضد كذا، هو لحاله بيفهم. تخيلوا شو يعني. كمان اذا واحد شايف حاله انه بس هو دماغ
بيلاقي حاله انه صار مشي، صار بالارض، الكمبيوتر بيفكر عنه. بس لو واحد يشوف ينظر لحاله انه هو يروح، انه هو اكثر من دماغ بس بيفكر، اكثر من بروسيسور، بصير بدل ما يلاقي حاله انه وطئ بيلاقي حاله انه عالي اكثر بكثير، بيفهم مظبوط انه هو اهم من هيك، اهم من بس تفكير. وعندنا كمان انه هلا الجين انتم ما بتعرفوا اذا طلعتوا بالدي ان اي ما رح تعرفوا كيف بيطلع الشخص، بس المشين ليرنينج بيعرف شو بيطلع الشخص. فهلا فينا نهندس عالم نحن، فيه الكمبيوتر يقرر اي عالم بده يهندسه، ويصير مجتمعنا كله حسب ما الكمبيوتر طالع على باله يعني. بهالبساطه. وبعدين انا حبيت افرجيكم بس يا ريت في وقت انه في برنامج بياخذ صور وبياخذ رسمات من رسامين مثلا بيكاسو وهيك، وبحول الصور لرسمات وبيطلع حلوين، بيطلع فيهم ذوق، بيطلع فيهم ستايل تبع الرسام تبعهم. بهالطريقه ممكن نعمل موسيقى، نعمل رسم، نعمل كذا، وبكون دمرنا الفن. يعني صار بالنهايه الكمبيوتر بالنهار بيطلع 500 مليون غنية، شو الفائده منهم؟ يسمعوهم العالم، اوكي يمكن يستمتعوا، بس ما لهم معنى لانه ما في روح وراهم، ما في روح كتبتهم، ما في روح رسمتهم. هلا انا حين موريس وزعت من وراه حاطط لكم لينك صغير يلي بيحب يعرف اكثر عن الماشين ليرنينج. انا حاطط اشياء تقنيه وحاطط اشياء غير بهاللينك اللي بتفوتوا عليه، وهلا بعده صغير يعني لسه كثير صغير، فيكم انتم تزيدوا عليه اذا بدكم كمان. يطلعنا شو؟ ليك لعلاج؟ انا رح ساعدكم باي شيء بدكم اياه، اي سؤال عن الموضوع انا مستعد شخصيا مع كل واحد فيكم. انتوا هلا شي 130 واحد، مستعد اقعد مع كل واحد فيكم لحتى احكي عن الشيء. اي شيء بدكم اياه اسالوني. حتى اذا ما بدكم تعملوا، انتم ما بدكم تكتبوا برامج كود، يعني فيكم انتم كمان تعطوا افكار بالنسبه للماشين ليرنينج، فيكم تعطوا افكار لشو بنعوزه، وين ممكن نعوزه. وما تنسوا دائما انا جاد عيسى، ساعدوني لحتى ساعدكم. بشكر سير مدالينا انه اول شيء حكيت معه كرمال نعمل هالمشروع، هي كثير تحمست فيه، شجعتني كثير. بدي اشكر كمان مدام نادين لانه هي جهزت كل شيء على الوقت ايمتى هون المكان كله، هي مدام نادين اشتغلت حتى شيء هون. هالبرامج استعملتها، هالاشياء استعملوها كمان.